وبنيتي تم راه كبروا لي الله فوق الصحة ودابا ان شاء الله كنفكر عاوتاني باغا نتبنى شي بنيه اخرى انا عزيزين علي الاطفال واخا معايا دابا الاحفاد ديالي عندي جوج حفيدات بنيات كيعيشوا معايا وكتعيش معايا امهم وتنفكر لان هذا بحل آجر لان لا ربيتي شي ولد ولا شي بنت كديري اجر عند الله بحال مثلا واحد كي على اللي شفت انا حنا كتكون مربين مشه يعني هذيك المشه ديري لي بحال بنادم كتاكل غير الماكله من عند الحانوت كيعوموها كنا دايرين لي الرضاعه عمرك شتي هذا الشي صابتها بنتي كتباع في عين الدياب وبقات فيها صغيرة جابتها دابا هذيك المشه عايشه بحال بنادم بحال ما بقى غير تهضر معاك سبحان الله العظيم انا فكرت قلت هاد البنيتات اللي كبروا انا بغيت نربي بحال هذيك المشه بغيت نربي بنيه بحال المشيشه غتبرك وتكبر <applause>